افشل او اسوأ صانع محتوى عراقي. تابعوا، احنا ندري والكل يدري انه البنية عليها تخبز، تطبخ، تكنس، تمسح، كل شيء عليها، هي الكل بالكل بالبيت. يعني لو ما البنية بالبيت ما نقدر كل شيء نسوي. وهذا فيديو بسيط او قصير، البنية شلون تخبز، تابعوا. سوي خبوزو. هلا بالنادر. شفتوا شلون البنية تتعب بالخبز والبنية شو بلا ثاني، خلينا نراجع الفيديو شوي. لك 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 لك، يا لهوي يا لهوي، يا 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 ده ايه ده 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 لك، هذا ولد. يا لهوي. ولد. يا ولد. يا.